هاي حلوين، النهارده عايزه اوريكم انا عملت النيلز دي ازاي في البيت في خلال ربع ساعه ماكسيموم. ما خدتش مني وقت، ودي بتقعد معايا تقريبا اسبوعين ممكن اكتر كمان لو حافظت عليهم. فتعالى اوريكم انا عملتهم ازاي في البيت وباسرع طريقه. هاي، انا اسمي دينا وبعمل فيديوهات عن الشعر، سبيشال شعر كيرلي. بعمل فيديوهات عن الميك اب والاهتمام بالبشره وكمان انواع المانيكير، يعني كل حاجه about beauty. يعني هتنبسطوا معايا. بليز سبسكرايب وهيت لايك للفيديو لو حابينه. انا بعمل فيديوهات كل اسبوع، ودوسوا على الجرس عشان تعرفوا لما بنزل كل فيديو كل اسبوع. النيلز بتاعت النهارده تبقى بيرفكت للناس اللي ما عندهاش وقت. عايزه اوريكم ايه اللي هستخدمه النهارده. انا هستخدم النيلز دي جت في كيت كده، بتجاب من امازون. هحط اللينك بتاعها تحت. فهحتاج، اخترت اللون ده يعني، فهحتاج النيلز بتاعتي، بس اتاكدوا ان هي ما فيهاش حاجه من ورا، يعني مش بتتلزق من ورا. انا هستخدم جلو ليها. الجلو اللي هستخدمه النهارده اسمه نيلين. ده تقريبا من اقوى الجلو من اللي انا جربتهم يعني، بس لو اتبعتوا الخطوات بالظبط زي ما هقولكوا عليها. محتاجين فايل زي كده 180. عايزه اقول لكم الاول قبل ما ابدا، اهم حاجه في فيديو النهارده هي البريب، نيل بريب، او الستبس اللي قبل ما اعمل النيلز بتاعتي. هحط لكم الفيديو فوق وفي الديسكريبشن بوكس، لازم تتفرجوا عليه عشان لو ما عملتوش الخطوات دي والنيل بريب بالظبط زي ما انا وريتكم في الفيديو التاني، الموضوع ده هيقع بعد يومين بكتير يعني. انا دلوقتي اوريدي عملت بريب، شلت كل الكيوريكلز، عملت بوش للكيوريكلز وشلتهم، و تقريبا عملت كل حاجه ما عدا ان انا عملت فايل للنيلز بتاعتي، عشان ده برضو التيب اللي جاي عايزه اقول لكم عليها، انه النيلز عشان دي محتاجه جلو عشان تلزق كويس وتقعد معانا بالاسبوعين او اكتر. لازم الشاين بتاع النيلز بتاعتنا او اللمعان يروح. فانا عشان كده هستخدم ال180، الناحيه الناعمه مش الناحيه الخشنه. انتوا كمان ممكن تستخدموا الالكتريك فايل، بس عشان انا قلت لكم الفيديو ده مش هتحتاجوا اي ماشينز يعني، او اي مكانات او حاجه اكتر من كده. فهعمل ده معاكم بسرعه، ان انا هشيل الشاين او اللمعان بتاعه النيلز بتاعتي قبل ما ادخل بده، عشان الجلو يمسك كويس في النيلز وما يطلعش بالايام او بالاسابيع. حاجه تانية عايزه اقول عليها قبل ما نبدا الموضوع ده، يا ريت يبقى ب4 ساعات مثلا الميه ما تجيش ناحيه ايديكم، لا قبل ولا بعد يعني. استنوا 4 ساعات، اعملوا النيلز، الزقوهم وقعدوا 4 ساعات على الاقل، ما تلمسوش اي ميه عشان كمان تثبت. فتعالى اوريكم هعمل فايل ازاي. عشان اشيل التراب من ايدي هستخدم الكحول ووايب زي كده، مش قطن يعني، عشان ما تمثلش في ايدي وتثبت. عملت الكحول عشان يشيل اي اويلز من النيلز بتاعتنا. انتوا ممكن تستخدموا pH bond من جل زي ده، يعني اي حاجه ديهايدريتور او كده، بس انا زي ما قلت لكم عشان حاجه في السريع مش محتاجين حاجات كتير، فممكن تستخدموا الكحول وده هيقضي الليله يعني. من اول الستيب دي مش المفروض تلمسوا ضوافركم خالص. هبدا اعمل سايز للنيلز بتاعتي، وطبعا لازم اهم حاجه في السايزات اتاكدوا ان النيلز ماسكه في النيلز بتاعتكم من الناحيه دي للناحيه دي، ما تكونش باينه ولا صغيره ولا كبيره، لازم تبقى بالظبط، عشان برضو ده هيطول ان هي تقعد معانا. مش شايفين ولا لا، بس مثال يعني، ده ماسك في النيلز من هنا ومن هنا. انتوا عايزين حاجه زي كده. طيب انا كده خلصت، عملت سايز لكل ضوافري. اتاكد ان برضو مفيش اي اويلز لمست ايدي، دي اهم ستيب بعد النيل بريب، ان اي غلطة في الموضوع ده ممكن تخلي الحاجات دي كلها تقع تاني يوم، زي ما بنسمع يعني في اي بريس اونز. عايزه اقول لكم برضو في ناس بتعمل فايل للنيلز نفسها، بس انا عشان قلت لكم ان ده برضو فيديو على السريع وانتوا مش محتاجين تعملوا كده، وان انتوا اوريدي عملتوا فايل ضوافركم نفسها، مش لازم تعملوا كده، بس لو عندكم الوقت او عندكم الالكتريك فايل ممكن تعملوا الستيب دي برضو. هوريكم بستخدم النيلز بقى ازاي. عايزه اقول لكم ان ده بينشف بسرعه قوي، فلازم تظبطوا النيلز على البوزيشن بالظبط، عشان لو نشف مش هتعرفوا تحركوه. ده من اقوى النيل جلوز زي ما انا قلت، خلوا بالكم من الموضوع ده. حاولوا ما تجيبوش الجلو على جلدكم خالص ولا في ايديكم، لانه بيلزق جامد قوي. انا هعمل لاير بسيطه كده، بعدين همسك بسرعه، هبوش لجوه، بعدين
وانزل وهثبت ايدي بقى 30 ثانية. دوسوا عليها جامد. زي ما قلت لكم حاولوا ما تخلوش الجلو ده يلمس ايديكم، عامل زي السوبر جلو، ما يلمس ايديكم ما يلمس جلدكم لانه ما بيتحركش. وبرضو حطوا النيلز بتاعتكم بسرعة وتأكدوا ان هي قاعد على ضوافركم كويس، مش معوج او حاجة، لانه برضو مش هتعرفوا تغيروه. انا كده حطيته، كملكوا بقى. طيب انا كده خلصت، عايزه اوريكم شكلهم دلوقتي. طبعا انا هشيل الكلام ده كله بالفايل بتاعي، الحته الناعمه برضو. دول شكلهم بعد ما خلصت فايلينج. طبعا في جلو بازز من على الجوانب، يعني انا ممكن اشيلها بالفايل بتاعي، او ممكن هو هيقع لوحده مع الميه وكده يعني، فانتوا لو عندكم الوقت ممكن تعملوا كده. بس غير كده انا بحب النيلز دي قوي. وعلى فكره في منهم برضو بيلمع، مش لازم تجيبوا المات اللي هو مش بيلمع، في منهم الوان كتيره وكده. بس دي كانت طريقه سريعه ان انا اوريكم ازاي تعملوا النيلز بتاعتكم في البيت. بس دي كانت اسرع طريقه ممكن تعملوا بيها النيلز في البيت وتقعد معاكم بالاسابيع. زي ما قلت لكم انا جربت الطريقه دي قبل كده، والنيلز بتاعتي قعدت معايا اسبوعين كاملين من غير ما اي واحده فيهم يقعوا. بس اهم حاجه النيل بريب، ان انتوا تدخلوا الكيركلز بتاعتكم وتشيلوا كل الطبقه من تحت اللي بتبقى موجوده على ضوافركم. والطريقه اللي بتحطوا بيها الضوافر يعني تحطوها كده وتنزلوها عشان تشيلوا اي بابلز، لان برضو اي بابلز او اي اللي هو فقاعات الهواء دي اللي بيسموها كده برضو هتوقع النيلز بتاعتنا. فاهم حاجه النيل بريب وازاي بتحطوا النيلز بتاعتكم، وان انتوا متستخدموش ميه لفتره قبل وبعد، ده كله هيساعد ان فعلا النيلز دي تقعد معاكم بالاسابيع. زي ما قلت لكم هحط كل حاجه استخدمتها في الديسكريبشن بوكس باللينكات بتاعتها. وزي ما قلت لكم في منها انواع كتيره قوي. انا حسيت ان الطريقه دي بتنفع اكتر للنيلز اللي هي من غير ما بتيجي بستيكي لاير او بحاجه بتتلزق من نفسها. انا بحب استخدم الجلو بتاعي. انا عارفه ان الطريقه دي بتنفع بالضوافر دي بالذات، لكن اي ضوافر تانية او اي بريس اونز تانية اللي هي بستيكر او ان انتوا تحطوا ستيكر وتلزقوها، دي الحاجه دي معايا يعني ما نفعتش، وقعت على طول. بس الطريقه دي هتقعد معاكم بالايام والاسابيع، فلو ما عندكوش وقت دي اسرع طريقه ممكن تعملوا بيها ضوافركم في البيت. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو محتاجين اي اسئله او محتاجين اي حاجه تكتبوا لي في الكومنتس تحت الفيديو، واشوفكم بقى في الفيديو اللي جاي مع كوفي توكس والدقيقه. باي باي.